عليك على فرحات علي اكستريم. اليوم فيديو مش جيم بلاي، اليوم فيديو ردة فعل. في اكس بوكس لما نزلت اكس بوكس الاكس بوكس سيريس اكس، فكتير طلعوا عليها ميمز، واغلب هالميمز يعني الاشهر طلعت براد. فحلو الشغله حلوه من اكس بوكس. انا كثير بحب اكس بوكس، بس الشغله حلوه من اكس بوكس انه عملت هالشي حقيقه، انه عن جد عملت براد على شكل اكس بوكس. براد رهيب، حطوه عنده كمان على القناة، انه عنده على القناة، فانا بعد ما شفتها. بس انه قالوا انه براد كتير حلو، وشفته انا من بعيد. يعني مش من بعيد، انه يعني لقطة هيك هن عم بيطلعوا بس بقلب الصندوق. يعني ما شفت انه عم يفتحوه او من برا. ما بعرف، بس شفته يعني بقلب الصندوق، ما شفتوش انه لما طلع. فهلا خلينا نروح على الفيديو. هلا هو اذا طلع شيء هون، طلع يمكن ضوء هيك، القوس هيدا شو بدكم فيه هذا اللي فوق. بس انا بروح على الفيديو، احطوا لنا شو قناه الرياكشن، قناه الانمي تحت صندوق اصلا، شو في فاز شو الفيديو وبس. وهلا بعمل له كومنتات وهيك ودعم، بدنا دعم. وهلا بنروح للفيديو. فيلا خلينا نشوف هيدا اللي يسموه ثلاجه. فخلينا، هذا هو الثلاجه اللي بيقولوا عنه. هذا اول شيء هيك. انا شفته هيك. انا شفته صندوق كبير، بس بيقولوا انه هذا براد. اول شيء انا ما صدقت، بس بعدين لما نزلوه عنده على القناة، آه، يعني قلت معقول ايه براد. بس لما طلع براد انا بكون عم صور الفيديو على الفاضي. بس بعتقد براد بلا، هو براد اكيد. هذا هو هيك هو او السيف. اوكي هيدا هو. بس ما بعرف شو تقنياته، اذا كان براد يعني، اذا كان ثلاجي عن جد. ما بعرف شو بكون امكانياته وشو. بس اكيد رح يكون براد خرافي اذا كان مثل ما انا متوقعه. اوكي فتحوا الحبيب. آه، الموسيقى مثل كأنه شي رعب، كل شي رعب نازل. شو جاي الحبيب؟ دور. واو، والله عن جد. لحظة. ان شاء الله اكيد رح يفتحوه، مش هيك؟ كان بلا ليكم. هيدا هو. شفتوا الفتحة؟ ال- المطرح إيه، هيدا شفتوا؟ خليني اوقفه شوي. شفتوا هيدا معناتها بينفتح لكم فوق. مستحيل. قبل ما افتح قلت لكم انه شغله كتير حلوه من اكس بوكس، انه الميمز تبعون للمتابعين عملوها لحقيقه. برات عملوها على شكل اكس بوكس. فتحوها وكل اكس بوكس جوا. This does not look good. لك هذا اساسن جريد. You must be on quite the journey. شكل مونستر، ماركه يعني. Where are we? فايت ويجز. هو على شكل دماغ، هو شايفهم كثير عملوا The كذا. line between light and dark is Hey, hold so it down. very thin. We need a fight. تشبه سلطة الرامن. مين بيعرف، مين حاضر انمي ناروتو؟ Get ready. سلطة الرامن. London will be the first city in the world شفته to be هون. made truly safe. خرافي. ايه هو الناتشو. الجيمرز الجيمرز اكثر شيء عندهم المفضل هو الناتشو هو Tomatoes! شيء مفضل عندهم الجيمرز. وكمان الدولار هو مشهورين عند الجيمرز، مشهورين. We'll crush our enemies. اوه. اصغر الاكس بوكس هذا. صحيح. في لحظة شوي خلينا نشوف. مين بيشتري هيدا يا زلمة؟ والله بيشتري هذا خرافي. سواء انت مشتري برات اكس بوكس حاط عندك هيدا، والله شيء خرافي، وحياة الله شيء خرافي اللي بيشتريه. انا على فكرة شكل الاكس بوكس حبيته اكثر من شكل البلاي ستيشن 5.
بس طبعا بلاي ستيشن 5 كامكانياته هو الافضل. بس الشكل انا بحط له 100% افضل من بلاي ستيشن 5 بالنسبه لي. وهيدا اذا بيطلع برات، هيدا اذا بيطلع برات يا زلمه خرافي، يطلع رهيب رهيب اللي فيه يشتري هيدا. طيب وهون كنت في وسط وسطات، فهذه الرياكشن تبعت انا رياكشن على براد الاكس بوكس سيريس اكس. البراد فخامه عن جد، يعني بعد هلا مش مصدق كيف بيعملوا هيك براد من جد. براد يعني بعدني هلا مش مصدق بركي شيء يعني. ما يعني فرجونا اياه قدامنا، ما بعرف. وكمان الضوء لك، الضوء اخضر من جوا، ضوء حلو كمان وكتير يعني. شيء عن جد شيء رهيب جد. شيء كتير كتير رهيب. انا كتير حبيته لهاي البراد الثلاجة. بس عن جد شيء رهيب يعني، ما فينا شو اقول. فايه هون كون تابع شو كون وصلت وسطات حطوا لك شو قناة الرياكشن وقناة الانمي تحت صندوق اصلا تقدروا تشوفوا في فايز شو الفيديو. ايه صحيح انه انا عم بحط لفيديو العاب شهر اكتوبر كمان، في عرض انه وقت نزول الاكس بوكس سيريس اكس والاس والبلاي ستيشن 5 والديجيتال اديشن. فراح ينزل ب 31 شهر. ايه 31 يوم يعني يوم يعني بعد كم يوم هلا. ايه هون كنت في وسط تحضر لك شو قناة الاكشن وقناة الانمي تحت صندوق الوصف شوف شو الفيديو بس. ونشوفكم. السلام عليكم.